Yeah.
الكريم صلى الله وسلم عليه كثيرا الى يوم الدين. الصلاه والسلام على خاتم الانبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ارد الثواب هذه الخدمه هديه قاصره متصله بروح النبي صلى الله عليه وسلم ثم الى روح الشيخ عبد الوهاب. اللهم يا ربي ارحمه برحمه القران ونوره بنور القران اكرمه بكرامه القران ادخله الجنه بشفاعه القران وانزله المنزله الرافعه بحرمه القران. اللهم اجعل القران الكريم انسا في وحدته ورفيقا في غربته ومتحددا في خلوته وزن عند خلائه. اللهم نور به قبره. اللهم يا رب انزله في آلاء النبيين مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة بجاه صاحب الكتاب والسنة. اللهم يا ربي ابدل سيئاتي حسنات. اللهم يا ربي ابدل سيئاتي حسنات. اللهم يا ربي اجعل قراءتنا عليه مغفرة ورحمة بجاه سيدنا محمد شفيع الأمة. اللهم اغفر لأموات المسلمين جميعا. اللهم يا ربي ارحم أموات المسلمين جميعا. اللهم يا ربي ارحم أموات المسلمين جميعا. جعل الصدقة في الدنيا تدفع وفي الآخرة تدفع. جعل في ميزان الحسنات. جعل حجابا بينهم وبين النار. جعل قنطرة قنطرة إلى الجنة بجاه صاحب الكتاب والسنة. والأولاد الله نبتهم نباتا حسنا. اللهم يا ربي نبتهم نباتا حسنا. اللهم نبتهم نباتا حسنا. اللهم يا ربي اجعلهم من حمالة القرآن ومن حمالة العلوم بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم احسن لنا ولهم بحسن الختام. اجعل النجم فينا ياخذ بيدنا. شفع فينا خيارنا. اللهم شفع فينا خيارنا. اللهم يا ربي شفع فينا خيارنا. واطرح بهذه الخدمه بهذا المحل بجاه بركه النبي والال. اللهم يا ربي اطرح بها البركه في هذا المحل بجاه النبي والال يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. احسن ختامنا ويمن كتابنا ويسر حسابنا وقل بالحسنات ميزانا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. فاتحه. الحاج احمد الله يشفي ويعافيه. اللهم اجله بالشفاء بجاه المصطفى صلى الله عليه وسلم. اللهم اشفه ويعافيه. اللهم يا ربي اجله بالشفاء بجاه المصطفى صلى الله عليه وسلم. اللهم يا ربي اجله بالشفاء بجاه المصطفى صلى الله عليه وسلم. واشفي امراض المسلمين جميعا. اللهم يا ربي اشفي امراض المسلمين جميعا. اللهم يا ربي اشفهم بشفائك وداوهم بدوائك. عافهم بعنايتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم احسن لنا ولكم بحسن الختام بجاه النبي عليه افضل الصلاه والسلام. بسم الله.